ترند المحابس الألماظ الفترة الجاية كلها هيبقى من عندنا من مجوهرات الطويل. زي ما قلت لكم قبل كده ان في حاجات معينة في الألماظ انا بحبها، منها الفانسي كات اللي هي البير والماركيز، وخاصة لو معمولين راندوم سيتنج يعني بطريقة عشوائية. جبنا لكم قبل كده الانسيالات اللي ما كناش لحقنا صورناها واتباعت من الفروع عندنا. المرة دي جايبين لكم المحابس، تلاقوا تشكيلة كبيرة من المحابس دي. تعالوا نشوف عينة من الحاجات اللي موجودة عندنا. المحبس عبارة عن حجارة ماركيز 15 على الرغم من بساطة التصميم إلا إنه إليجنت جدا في اللبس. تاني واحد معانا هو ميكس ما بين 4 كاتس، الأوفال والبير والماركيز والإيميرالد، محطوطين طبعا بطريقة راندوم لأن دي الطريقة المفضلة ليا. نخش على اللي بعده، ده ميكس ما بين البير والماركيز مرصوصين عكس بعض عشان يعملوا شكل الزجزاج. طبعا أكيد شكلهم مميز جدا جدا وهيخليكي مختلفة طبعا. والأخير بقى هو ميكس ما بين الراوند والماركيز، يعني ما بين الراوند والفانسي كات، والاتنين جنب بعض عاملين شكل جمالي ومختلف طبعا. وطبعا ما تنسوش بما ان المحابس دي من عند الطويل يبقى اكيد ليهم الشهادات بتاعتهم، والشهادات موجوده لكل محبس لوحده. ولو عايزه شهاده لكل حجر برضه نعمله لك سهل جدا. وبس كده، اكتبوا لنا في الكومنتس انهي محبس من دول عجبكم اكتر. كان معاكم دكتور ياسر الطويل وده الجواهرجي. سلام.